السلام عليكم. النهارده ان شاء الله هنعمل طريقه كده لتفريز الملوخيه حلوه جدا وسهله، وشايفين قد ايه هي خضره، مع ان كان بقالها في الفريزر حوالي شهر ونص اتنين. بس عايز اقول لكم انها سهله جدا. اول حاجه هتجيبي الملوخيه، طبعا اي كميه انت عايزاها. هتغسليها كويس جدا، طبعا هتقطفيها وتغسليها كويس زي ما انتم شايفين كده، وهسيبها تتصفى لغايه ما مفيش فيها ميه خالص. هنبدا بقى نجيب الاكياس بتاعتنا اللي احنا هنفرز فيها، وتحطي اي كميه من الملوخيه طبعا على قد الاكله اللي انت هتطلعيها. هتبداي بقى تقفلي الكيس ده كويس، تطلعي منه الهواء زي ما انتم شايفين كده. شايفين الطريقه؟ انا بفرغ منه الهواء كويس جدا. طبعا لو عندك الاله اللي بتفرغ الهواء ده حلو جدا، لكن الطريقه برضو دي سهله كده وبدائيه ومش هتاخد منك ان شاء الله وقت خالص. هبدا بقفلها. اهم حاجه بس ايه؟ تطلعي منها الهواء. شايفين؟ هعمل كل الاكياس بالشكل اللي انتوا شايفينه ده، طبعا على قد الاكله زي ما قلت لكم اللي احنا هنشتغل بيها. بس ببدا بقى كده احط كده، طبعا الملوخيه ناشفه، وهبدا احط في كل كيس الكميه اللي انا عايزاها، وهبدا افرغ منها الهواء كويس جدا. بس زي ما انتوا بقى شايفين كده كل الكميه اللي عندي، وهبدا احطها في الفريزر. وقت ما تحبي تعملي ملوخيه هتطلعيها، هم 5 دقايق بس بالظبط كده، وتبدأي تحطيها في الكبة. هتفرميها كويس وهي متلجة، ما تفكش. وتبدأي بقى تفرميها زي ما انتم شايفين كده، هي متلجة ما فكتش، يا دوب بس انا ايه فككتها كده بالسكينة، قطعتها يعني وحطيتها في الكبة. وزي ما انتم شايفين كده هي خضرة، وشايفين لو ملاحظين كده التلج بيطلع منها، ده هبو التلج ده، آه، بخار التلج يعني. شايفين هي متلجة. هنزلها بقى على شوربة مغلية، طبعا دي شوربة لحمة، وهبدأ بقى اعملها زي ما انتي بتعملي الملوخية العادية خالص. بتطلع خضرة وطعمها جميل جدا، طالما فرغتي الهواء منها وما فكتش منك وضربتيها في الكبة على طول. شايفين قد ايه هي خضرة؟ ومش عايزة اقول لكم طعمها جميل جدا. بس خلاص بتبدأي بقى تظبطي الشوربة، طبعا تكون متظبطة بملحها. وهبدأ بقى اعمل لها الثوم، طشة الثوم بتاعتها العادية خالص. انا حاطة هنا زبدة بلدي على شوية زيت، وحطيت الثوم متفرز طبعا عندي انتوا عارفين، وحطيت شوية كزبرة. وخلاص يا دوبك بس شوحتها تشويحة خفيفة كده، ونزلت عليها الملوخية. قد ايه هي خضرة، طعمها حلو جدا، سهلة سهلة بشكل مش عايزة اقول لكم. اسهل طريقة ملوخية ممكن تفرزوها، مش هتاخد منكم وقت غير ان انتوا بس تقطفوها وتعملوها. ودي كانت نهاية الوصفة. يا رب تكون عجبتكم. ما تنسونيش في اللايك والشير.